السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا بكم في SR Cuisine. اليوم جيتكم بوصفة جديدة اللي هي la moussaka gratin تاع البدنجال. تابعوني في المقادير وطريقة التحضير. السلام عليكم، واش راكو؟ راكو بخير؟ واش نتوما راكو بخير؟ لاباس الحمد لله. اليوم جيتكم بواحد الاكلة la moussaka، un gratin تاع البدنجال، وانا نزيد له البطاطا مقلية على بركة الله. عندي زوج حبات بدنجال، نقي ثلاث حبات بطاطا، اربع حبات ها هم، مرة نقول ثلاثة مرة نقول اربعة، هما اربعة حبات. عندي طيب باش نقتصر عليه باش ما نطولش la vidéo. طيبت la sauce tomate، ها هي la sauce tomate، طيبتها بالدجاج، ها هي على بركة الله. دوك نقي البدنجال، نحطوه في الماء والملح هنا واحد 10 دقائق، وبعد نشفوه، وبعد نكرفج البطاطا ونرجع لكم. هكذا قطعت لهم ريسانهم، قطعوهم شوية برك، خليو شوية القشرة فيها هكذا، ما نقطعوش كامل، هكذا هكذا. نقطعوه بالطول هكذا، سوا les tranches طوال هكذا. هكذا قلنا اليوم نطيبوا العشاء la moussaka، نزيدوا لها شوية بطاطا مقلية هكذا. هادو نرميهم هنا في الماء. عمرت ليان فيه الماء والملح هكذا، شمخوهم كامل. كمل نقطع الثانية ونرجع لكم. هاني من بعد ما حطيت البدنجان هكذا هكذا، كتجوها كاملة، نعصروها من الماء نقليوها، زيدوها زيادة، زيدوها étage مع البدنجان و la sauce tomate هكذا. من بعد ما كرفجناها ها هي، نعصروها من الماء، نعصروها بالطبع هكذا كاملة، نعصروها هكذا، نحطوها نعاودو نردوها هنا هكذا هكذا. ها واش تطلق ما تطلق، واش نقصت نقصت، نحي هذاك النشاط، نحي كل شيء. هكذا هكذا. نروحو لفوق الفرنو نقليوها. والبدنجان نواسيوها في الكوشة، ما نواسيوهاش ماشي في زوج مقليين، وحده مقلية وحده في الكوشة. من بعد ما نحيت البدنجان من الماء، هاني جبت الكاغون نشفوها، نتقبو هكذا هكذا، نتقبو وندهنو بالزويته هكذا، بالزيت هكذا. هكذا منا ومنا، نعاود لهم الاخرين هكذا كامل، نجوز عليهم هكذا هكذا. العاني خليتهم شوية خشيشين باش تصير هذيك لاصوص تشرب فيها، تدخل فيه هكذا. Tourner de côté هكذا هكذا، نزيدو حبه ولا زوج هكذا. راني شعلت الكوشة هكذا هكذا، البطاطا راهي طيب هكذا هكذا. نزيدو هادو نديروها هنا وهكذا، سقمو الحالة. وشوية زيت الزيتون هكذا، جبني زيت الزيتون هكذا هكذا. دوك ندخلو الكوشة ونرجع لكم. هاي من بعد ما طاب الباذنجان والبطاطا، هاني الحنوسي la béchamel وشي الزبدة وشي زيت. دوك نرمي لها الفرينة تاعها. هكذا هكذا. نحركو حتى طيب هذيك الفرينة. ها هكذا، وزيد شوية بزيادة. بعد ما دابت الفرينة فلفل الكحل هكذا، شوية فلفل الكحل هكذا، شوية ملح هكذا، شوية la crème fraîche، شوية ماشي بزاف هكذا، شوية جوز الطيب عندي هكذا، بس غير شوية برك، غير شوية برك قوية هكذا. عطات ريحتها تشهي هكذا. دوق نسيو الحليب هاي، الحليب بشوية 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 هكذا، ونحركو هكذا. نقصو الفرن باش ما تتقالش. هكذا باش ما يجوش فيها les grumeaux هكذا. هنا زدت لها 3 مرصوات فرماج هكذا، بخلاف الشيدار ولا râpé. راني من بعد ما وجدت كل شيء، الباذنجان، بطاطا مقلية، la sauce tomate، la béchamel والفرماج. بسم الله نبداو بالباذنجان هو الاولاني هكذا، نفرشوه نفرشوه بسم الله، نفرشوه صغيور هكذا. سيو طبقه تاع باذنجان وطبقه تاع بطاطا هكذا هكذا. وسيو la sauce tomate بسم الله هكذا هكذا، شمخوه زيدو la béchamel هكذا، زيدو البطاطا زيدو الفرماج زيدو الطبقة الثانية هكذا. la sauce tomate هكذا، هو كلش طايب، باذنجان، la sauce tomate، la béchamel، بطاطا مقلية، زيدي تحمر برك هكذا. زيدي الطبقة تاع البطاطا زيدي شوية هكذا. نعمروه كما يقولون، نعمروه هكذا، نزيدو الباذنجان الاخراني هكذا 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 هكذا. نديرو la béchamel هكذا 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 هكذا، نعمرو. هكذا نزيدو شوية هادي la sauce tomate من الفوق. هكذا يجي مشرب كامل. الطبقة الأخرانية نوسيوها بطاطا. هكذا بطاطا كاملة نرميو نزربعو هكذا برك، هكذا عشوائيا هكذا. نزيدو شوية بيشاميل. هكذا نشعلو لها من الفوق تتحمر برك. نسيو هاد الفرماج هكذا، تزيدو شوية فرماج من الفوق باش يتحمر هكذا. نرميوها في الكوشة وكي طيب اكو معايا. هاي من بعد ما تحمرت خرجتها من الكوشة، جات تشهي ما شاء الله تبارك الرحمن. قطع لكم morceau باش تشوفوه. ها هو مازالت سخونة، كي تكون سخونة تكون طرية بزاف. بسم الله بسم الله ما شاء الله، بسم الله بسم الله بسم الله. هاي هاك جا شهي دنجال طري، قسموه بالموس يتقسم، شهي شهي. ما تنساونيش في like، j'aime، partage، فضلا وليس امرا. عقوبه الفيديو واحد اخر ان شاء الله.